بسم الله بديت صلي على النبي الشومه بنت الهاشمية الهاشمي. وديت اللومه. وحشي سكت خلافه، سكت راه دوك يودنا عليك الدور وتبقى حاصل هنا في الغابة. رديت بالهم وما رضاش بيا. وعروح شومه. لا انا هاني معاك. هذا مكتوب الله راه جات النوبة فيا. والحاج الخلافة وراني اي واحد دا. واش راك مقصر في شي جويق ولا؟ خبارك ايوا كنوسو راسنا ومولاها واش الله. معاك؟ حسبك الله عليك انت. الله يعاون السي عكي. اخبارك؟ اخباركم كي درتو؟ انت الله يبارك. على سلامتكم. اخبارك؟ ياك راكم لاباس؟ الحمد لله. حاجة الله يرحم داك الوالدة الخلافة، راه حنا بغيناك في واحد الغويريد. مرحبا حتى ياك لاباس وكان؟ والو باسيل، وكان بغينا نتكلموا معاك شوية. اي مرحبا، الله يسمعنا اخبار الخير. الله يرحم والديك. اي ايوا هنا ولا نقعدوا؟ راه هنا كاينه الشمس. اي كاينه الشمسية. سيرنا وكان حتى كاين يلا، الشمس. تعال. سير حاجة. بسم الله. يا وريحه حتى ريحه حاج. بسم الله. يا الله. هذا عكي. نعم. عنده واحد البهيمات، ايوا بغى هكا باش يبدا مرة مرة يعطيه فصيصه ويوكله وداك الشيء ينوع له شوية. الله يرحم والديك، بغينا نشرو عندك شوية فصيصه لهذا الراجل هذا. تشري فصيصه؟ راه كاين داك ولد محمد بن سميتو بن هشو. اييه. راه كيبيع فصه. ما باش هو بالحزم. باي يشري. ماشي بالحزم لا. 50 ريال القبطه. بس قميمينات نحشو على ايدي. با هو قميمينات باش يبدا يحش هكا راسو ويحش القياس ويعطي للبهيمات. ايوا راك عارفه حتى انا داك الشيء بحرا كيقدني مع بهيماتي، راك عارف عندي العجول وعندي البقر. ولا بدات نقص له شوية، راه كاين الخير تبارك الله خلافه. دير هكا هكا ونقص له شوية. ما يسلكنيش اودي احد. خلافه اسمع نقول لك، انا اعطيني قميمينات وداك الشيء اللي حسبته عليا لا اله الا الله. يرحم والديك. وراه شوف راه الحاج عكي راه زين عندي وجهه. ايوا اييه. ياك حدا وحتى انت راه ما ندوزك، ولا اني راه ما مسلكانيش اودي حدا. الله يرحم ذاك الوالدين. لا قلنا لك شي تمام دروك اللي كتقول لي ما مسلكانيش. ما مسلكانيش انا نبيع القميمينات. لا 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 بدات تبيع واخا غير قمون ولا جوج يكفوا عكي. يكفوني باش نقضي بعدا. اييه ولا ثلاثة كاع. اييه ولا ثلاث قميمينات. الحق راك ما كديرش القمامين كبار. وكتسمى راه عندي في سميتو حدا ساقيت البطاحيه واحد ثلاثة د القمومينات. اييه. هذوك راه خليه الا سميتو الشكور وداك الشيء. اييه. ايوا كتسمى نبيع له جوج. بيع له هادو اللي هنا قراب. لا باش لكنيش راك عارفه حتى راني حتى انا ما كنقدش وما عنديش حتى هو زاد يبقى زاد يجبد جبده زاد غير على من على فصيصه. بيع له هادو اللي قراب وانت راه عندك النخل وعندك علاش خارج. هادو اللي في الفوقانيه؟ لا بيع له الناس هادو اللي لهاد الجهة هنايا، ها هما ثلاثة ولا اربعة هنايا بيعوا. واحد راه يبعد عليا عاود انا. لا ما يبعد والو، دير فيها الخير حتى انت. واخا راه تما كاينه سبعة د القمامين نعطيه فيه ثلاثة والله. ثلاثة الله يعاون. تبيع له ثلاثة. نبيع له ثلاثة تكفيك. لا لا الله عليا سيدي. صافي شحال عافاك تحسب له القمون؟ ايوا راك عارفه حتى راه سير سول الناس وراك عارف شحال القمون. ما عارف انا. اييه ايوا دير له راه جاته قول ثلاثة، دير له 7000 القمون. 7000 القمون؟ 7000 ريال. ماشي هكاك دايرين الناس. لا واحد عاد تجي هو 21000 يعطيك غير 20. راه كيقولوا له 9000 يعطيني 8. لا لا بزاف ولا. سير سولها جاري ها هو الحاج حماد. راه بايعوا له الحاج علي كامل داك الشيء. عنده تما 4 ديال القمام، راه 10000 القمون، راه 40000 تما. ياك هي هي. ايوا باش تقول خير من اللي تبقى تشري بالحزيمه. لا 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 القمون راه زكي. انا راه بزاف عليا هذا الكلام اللي قال. 8000 بزاف عليك. 7000 ريال. ايوا نيت تفبر وجيب ديك 1000 ريال. هو يعطيك 7500 ونص. 7500 لا اله الا الله. لا تقول والو عكي، خليها بالك. 7500 الله يسخر. الله يسخر. واخا انا كاع راه ما باغيش نبيع. جيب له عافاك الفلوس، ها ثلاث قمامين وبدا تحش. صافي. فين ما عجبك بدا. انا دروك نمشي نجيب له تيخرادو. صافي. واش الله يرحم والديك راه عندك ثلاثة الاولى. ثلاثة الاولى. الاول والثاني راه لقى شي واحد مشاش راه بانت كانت انا وياك. راه باينين. راه باينين. واخا كاع ينقز هنا ولا هنا ثلاثة عنده في المجموع. لا هذوك الاولى الاخرين يخليهولي. لي. واخا صافي عكي. وعلى مولانا. ها هو يخلصك عافاك ويبدا يحش في باش كبار. الله يرحم والديك. ايش ها عليك واحد. ايوا نتلاقاو في الجامع ان شاء الله. نوض تخدم خدمتك. ايوا نمشيو نشوفو بعدا نجيبو له فلوس لدا. سير الله يعاونك. يا الله. الله يجيب الرزق. بسم الله. يا مبروك هذه. لا. الشيء هنا يتقسم ويتريق هذا هكا وكتبدا فوق دا. تبارك الله على الحاج عكي. خلافه اش العجب، شكون طفى عليا الضو؟ طفى عليك الضو دوك نطفي الضو ديال عينيك ديالك الحق. غارف لي هادي على راسي ياك لاباس. اش كدير هنا؟ وكنحش لك الناس. على هادو علاش متفقين انا تحش ليه؟ هادو اللي بايع لك. هادو علاش قدنا انا حشيتو؟ راه اللي بايع لك تما الاول واش جا وجا الثالث، اش جابك لهنا؟ ايوا راه هادشي علاش قدينا. والله عطي لباك الصحة، 1 2 3 4. ايوا راه هادشي ما عطا الله. هادشي ما عطا الله. ايوا واش مقادين على 3 ولا حاجة؟ هكاك هكاك وحده. واش شي حاجة تما ولا؟ اجي عندك واد بيني وبينك. امالكم تعال فصلوا بينا. رواح حتى رواح حتى. تعال سيدي هادشي ما كاين. هاد الكلام راه غادي يوصل للقبيلة. واه يا الزرده حرام عليا هاد الكلام يوصل للقبيلة. وها الجمعية ديال الغابة دير معاك. هي الزرده اليوم. الزرده والنزول. مالكم؟ اسيدي راني دوك الميمنات اللي شريت عنده حشيتو وما قدونيش. ماك اصاحبي انت دروك بايع له الكمون وباقي كتحاسب معاه. حتى شهد بالحق الله يرحم ذاك الوالد. واش شهدت معاك ديك النهار قال لك بيع لي وبعث له. شحال بعث له من كمون؟ بعث له 3 ولا شحال؟ حسب تما شحال، 1 2 3 4. وماشي دول اللي بعث له، ها هو بحال بحال. ماشي بحال بحال، هادو كبار ودو صغار عليهم. هدا انا راه شوق علي. انت صدت في الرابع ولا كيف؟ ولا ما قدنيش وقلت زعما انا ما كانش نزيدو واحد نعاود نخلصو. ايوا ما فيها باش خلافه حتى انت كتكتل الكلام. بعث له 3 وعطاك ثمنه وبا يزيد الرابع ويعطيك ثمنه. مالك اصاحبي؟ ما كفينيش انا راه عندي الخرفان وعندي العجول وعندي البقر. حتى هو عنده الخرفان والعجول والبقر. ماشي بحال ماشي كيف على هو قدي قدو. هو خير من وصلك الدزلافه. بحالك بحالو. ما بحاليش بحالو، يكون عنده داك الشيء يمشي يشري في الدار وسميتو ويحرتو. ياك بعث له 3 ها الرابع زيد 2 اخرين هي 6 ويعطيك ثمن 3. لا ما يعطينيش هذا، غادي نحسبوا له ب 10000. اسيدي نزيدو شوية ويزيدنا واحد. هو يزيدك شوية. لا ما نزيدوش. لا ما كنا دايرين 7500 هو يعطيك 8000 ريال. حركة فيني هادشي. لا ما يزيدنيش يرحم ذاك الوالد. زيدنا ايوا ولا شوف غادي تعطيني في شوف القمون الرابع اللي تعطيني فيه 10000 ولا نمشي للشيخ. ايوا ملي تمشي للشيخ وحده فيهم. ملي تمشي للشيخ لا تنساش راك هذا سميتو غرفت ليك وفاه على راسي. اش دار؟ وبا يقتلني. شحال شوية ضربو. عرفت له راني عطية بصحة والله بوزبره. هما اللي على راسي. انت غميتو على راسو وقلبت لك بين يديك. تعصبت انا حيت شفتو كياكل لي رزقي ما دير فيها الخير خلافه بالك. انت دروك عطية 8500 زيدو 1000 ريال وتزيدو. هذا ديك النهار دربو موتور وما ماتش قال لك تقتلو قفة. ايوا واش حنا عرفنا راه ما قبض ما حكموش مزيان. ايوا المهم يعطيني فيه 10000 حتى زيدو زيدنا من لا جوج. لا ما نزيدوش 8500 ما تقول حتى كلمة. يعطيني فيها هذا 10000 بعدا هذا الرابع. هذا ديال الغلط عطية 10000 و 8000 الاخرين 8500. ايوا تزيدنا واحد ولا جوج. غادي نزيدك واحد تعطيني فيه 8500 وهذا اللي غلطت فيه غادي تعطيني 10000 حيت ما قلتليش. صافي بالك وهذا اختراع كمل خدمتك. راه المحشه اللي غادي نكلمك في راسك. هو زادك هذا الكمون هذا. ايوا صافي صافي حيت تبغي تزيد المرة تعال اليوم نمشي معاك. انا ما عرفتش قلت راه دمو بارد الساعة. لا هذا ما كان والو. انا دمي بارد ولا اني حيت كياكل لي بنادم رزقي. غارف لي قفة على راسي ماني انا. الحمد لله ملي ما قتلتكش. قتلني على حساب السيبه في البلاد. هاو في وجه دوك البهيمات. اسيدي انا عطية رزقي خليني نحش على خاطري. حش ماشك معاك. كون مت. شكون اللي جاب لي بهيماتي؟ كمل المحشه ديالك. حش حش ودوق ديال الغرض. ايوا هاك ما تقلقش عكي. خلافه لا بسم الله. جاو غرف لي قال لك قفة على راسي بغا يقتلني وبغا يغمني. كيدق شي واحد الله اعلم. اشكون اللي تما خيي؟ سيدي. السلام عليكم. عليك السلام. اما انت الله مولاها. شكون اللي تم؟ ملحلو. شكون اللي تم وزيد لا خرج ولا دخل ولا درك قبالك؟ عمي الحلو. ايوا شتي نبدا نتكلم مع نطروعو الكون. وفين راك اخيي؟ السلام عليكم. عليك السلام. الله. عمي الحلو اخبارك؟ شكون؟ ايه انت. اييه انت زاد انت جيت. ايوا كي راك موصيني. ايوا ما كاين حتى واحد اللي عمرك يا خي. لا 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 انا كنا ما عندي ما ندير، انا حتى غراك ما الا خصني الا ما عطاونيش الماء ما نشربوش. انا ما بغيت لا ياتا لا والو. ياك اسيدي. المهم اللي عليا راني درتو، داك الشيء اللي وصيتني عليه نبقى حاضرك. هذاك داك الزفزوف ديال انت كتعيني على الخلافة. نسيت انا كاع. اييه وصيتك على الخلافة. ايوا عرفت اش دير، راني جايب لك عليه واحد الخبيرة. هي ايوا زينة ولا ما فيها ما ينقال؟ ايوا اش نقول لك انت ما اش انت اللي ايوا صاوبو ونقول لك داك الشيء اللي قاولتني به. ويا قلت لك ويني ما سمعت منك والو باش نلقى انا زاد نكون معاك. خاصك انت تقول لي اش جايب لي، اللي نمشي انا داك الشيء شحال جاب ونعطيك اجاك. ايوا اش نقول لك اودي؟ واش عمرني ضيعتك في شي؟ وهوي عمرني ديت لك شي؟ وهو عمر شي واحد قال لك راه الحلو دالي؟ وهوي عمرك شي واحد قال لك راه الحلو مشالي؟ وهوي ايوا شفت. ايوا انا وهي قول لي شفت. انا نقول لك ايوا انا خفت هي دروك لا ما تعجبكش هاد الخبيرة اللي جايب لك. ايه وما صدق ما عاطيني حتىش، اللهم سبق لي الكلام هو الاول، وحتى الا قلت لك ديك الساعة دبر راسك. لا تلعبش معايا داك اللعب انا. انت ولد البارح دروك جيت بدا تزنزن عليا هنا كي الرزوزيه، انا نديرك في صبعي وندير كاكي خويا تما. لا حاشا. هي راه قرانك 16 لواحد ولا 17 اللي كيجي هكا يبغي يدير بحالك هاد الزنزين هكا، ما كنلعبش معاه اللعب انا. باش دخل معايا اش كيقولوا له القطاع القول، وقول لي جايب لي من الخبر، وانا الخبر ديالك غادي ندخلها للميزان. داكشي اللي جابته لك غادي نعطيك، ما جابت والو انا ندرك. راه الخبار شينا قلنا لك شينا. اييه وراه علاش يونيتها خفت لا تعطيني حتىش. لا ندور معاك، الا كانت تستاهل ما نضيعكش. ايوا قول اش كتقول. وكيشرب نيت الماء. يا اخي صحتك. وشوف الا مليح اشنو كنعمل حلو حاصل ما فيه. خليتك راحة الله، ما كاين لا شنو نقول لك ولا شنو نهوسك. شرب الماء. تعال يا داك القول اللي كنت كنقول قبيل ما دخلكش راسك، باش قلت لك انا 16 لداني كندورو كي الخاتم، وانت دروك بغيت تدور عليا كي القابو. الخلافة بغيت تلعب بيا ياك. الخلافة ولدي. اييه مالو بعت لكم ايميلات. شكون اللي قالها لك؟ هاد القول اللي كتقول راه خطير، عندك تقلب على باباك البردعه والشواري وتولي ما فيك ما يندار. قول اش كتقول. أربعة في الجنان. اييه باعوا. اييه لمن؟ لهذاك عكي. اييه عكي. اييه وشحال باعوا له؟ باش انا زاد يكون عندي الخبار مريقل، باش حيت نضربو بالقول نضربو بالعدد. انا ما عرفتش الصراحة بشحال باعوا له، ولكن الخبار الناقص اللي ما كنبغيش انا، حيت تكون جايب الخبار يجيب الخبار نيت بالخاتمه بكلش. اعطيني داك الخبزة ديال دي ونتذاكر معاك في دي. اييه ما قلت عيب. هي الخبزة ديال هذيك، ها الخبزة اللي تنقول لك. لا ما قلت عيب. اييه الا عندي شي هكا هنايا ما عنديش كاع. يرحم اللي خلاك. راه اخبار بميكتها زعما ماشي اللعب ولا زين. انا اللي راني ما زينش. الله يهديه هاد ولدك، كنقول له لا تبيع شي، سير قول لباك يعطيك. عرفت شي فيك مليح. انت دروك انت قلت لي الخبر. اييه انت كتسني التدويره. واني زاد انا خصني نسقسي زاد نسول ونتحرى. ما كاين ما تسقسي ولا ما تحرى ولا ما تسول. انا قلت لك الخبار اليقين بعويناتي دو اللي ياكلوه الدود والبخوش. هي واني واخا هكاك انا ماشي صغير. انت قلت لي كلمة ونوض ننقز انا في الحاسي، خصني نتوكد من الكلام، حيت لقى كلامك على صواب ديك الساعة انا نقلب فيك. نوض تهامي الدور، سير زاد عاود راعي زاد على الله تجيب شي خبيرة. وراه بايت تبلا بدي الشمه. ياك اسيدي هو كاع نسى فرق شو. كتسمى الخلافة ما يخرج رجليه الشواري. كتسمى انا خصني زاد نزيد حزام. الا حزم زاد قال هذاك نصيب عقاد، نزيد زاد عقاد اخر باش نوقف على بابه، واخا ماش كمل الدار تجيبو. باي ابا اخبارك ابا؟ اخباري لاباس. شحال بعت لك قميمينات اللي في الجنان؟ قمومينات؟ هي هذا اللي على برا. اين قمومينات؟ أربعة. شحال بعت لي واحد؟ 4 قبابيل. شحال بعت لي واحد؟ شكون اللي جاب لك انت هاد الاخبار؟ با الاخبارات ما كاينينش، هاد الكلام ما كاينش كاع. لا راه تعمر راسك بداك الكلام با الله. لا حتى انا كنقولها مع راسي، كنقول راني بديت كنخرف حتى انا. هي لا لا اش نبيع من القهوينات با حتى انت من بغيت نبيعو كاع. شكون اللي قال لك هادشي؟ قال هذا اللي قالها لي، اللي جاب لي الخبر هو اللي قال لي راك انت اللي بعت. لا راك بعت قميمينات. حتى انت با الله يهديك، كيكذبوا عليك هذوك الناس ما تيقوش كاع. تعال وقف معايا قود وتواقف معايا. زقتني يا با وكان زقتني وكان. شحال بعت لك قميمينات؟ قميمينات؟ 4 ديال الفصة. شحال بعتها أخي؟ ما تدوش عليا أنت الدكاكة وأنت عين البارح بزيز هاك كي ربي أنت هاك. ودوك أنا عرفت يخرج فيك هاكا د الفالصو من ديك الوقت نهزك هاكا كي اللي هز جريدة ورمي باباك. لا ويني الكبده ولد عمي. با ما الكل راه الحرايمين اللي كيجيبوا اخبارات لا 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 خلافه الكل قول ما حدك هكا ما زيرتش عليك راني. لا لا تزيد تزير با صافي نقار انا نقار. ايوا قول اوليدي ماشي هكاك با دوك القمومينات ديال الفوقانيه. اييه هكا بغا مع بعنا دوك الخرفان فاش للقجال. اييه بعنا له شحال من خروف، ايوا بقاو كيكفيو غير 3 قمامين. قلت 4 في ديك الفوقانيه ما كان لاش نبيعه، وبعته لدا عكي. ايه انا عرفت باللي عكي. ايه وين خلافه حيت بغيت تبيع والله يبقى عليك السنة تيقولها لي. قول لي هذا كانوا راه عندنا الفصه وراه شايطه علينا ونبيعوها. ايوا قلت انا كبارك غادي تعكس لي وداك الشيء باش بعتو. يا باش كماكوك انا راه كان اش داك الشيء اش داك الشيء؟ انا جبت لي الفلوس باش بعتو. بقى فلوس با عرفت مناش بعتو، راه من هذاك بوبركيدان. ايه ياك اخي مناش بعتو؟ وما قلت لك وكتاكل معايا في الطبلة وتبند وتضحك وتبسط. ايوا راك عارفه با انا اللي كنصرف وداك الشيء باش كنصرف اللي كندور. راك عارفه با طولنا عمرك. وانا علاش كنقول لك جيب لي كذا ولا كذا كتقول لي ما عندك فلوس. انا؟ لا يا انا فوق عمري قلت لك شي كذا منو. ولا تحافيش با الله يرحم داك الوالد. وتواقد معايا لا تواقد. لا نتواقد، هذا خطر عايد نبغي ندير شي حاجة راني نعلم. راه ما نبيش دروك انا وياك في الدار كناكلو بجوج والخبر يجيبها لي البراني وانت ما تخبرنيش اخي. ايوا يا سمح لي با الله يرحمك. اي سمح لي الله يسهل عليك الله يرحمك. ايوا كون هكا ديرها اكثر من راسك وتحب لك. لا الله يرحم جدي. لا لا ما الا ما عيطتش انت بالحبان انا راني عيط. كنا بديرها اكثر من راسك ماشي لك بقبل. سيري ودروك فين كنت غادي؟ في الخارج. خارج؟ إيه. مرة كترقل البيت وتعاود تأكد باللي رقلتو داس الشي؟ البيت؟ إيه. لا ما داس والو. إيوا خلي البيت يتروح شوية. يتغربا؟ إيه. واخا هو كيتغربا هكا ماش كما. ها؟ هو غير مغلوق. واخا سيرو كان. الله يخطيك. لا ما عجبنيش، عجبني لا وقفتو ولا قعدتو. يمشي نعيا ويدير زن ويجي لعندي. هيا الزر راه يكون داس الفلوس ويقول لي ما كانش.